السيدات والسادة، مساء الخير. أنا النهاردة بسجل الحلقة ديت، وفي الحقيقة كان ضمن الخطط اللي احنا نتكلم فيها هي مسألة التعديلات اللي طرأت أخيرا على قانون العقوبات في دولة الإمارات العربية المتحدة، لأنها بالفعل تعديلات تهم كل مقيم وكل مواطن وكل زائر. ولكن حدث الجلل اللي خاص بيه التقرير اللي صادر عن البرلمان الأوروبي خلانا إن إحنا لازم نتكلم في هذا الموضوع بشكل عاجل وسريع، ونقول إن تناول الإعلام المصري للأسف برامج التوك شو اللي إحنا شفناها ليلة أمس كانت كان تناول مخل جدا، ولا يعطي للموضوع حقه لا من الناحية الإعلامية ولا حتى من الناحية القانونية. وأنا بنفسي تابعت امبارح حلقة من برنامج الحكاية اللي بيقدمه الإعلامي عمرو أديب، وكانت حلقة فيها خلل كبير جدا في تناول هذا الموضوع الهام والخطير. البرلمان الأوروبي طلع تقرير من يومين بيتهم فيه مصر، 3 دول، مصر وإيران والصين، بانتهاك واضح وصارخ لحقوق الإنسان. وللأسف الشديد بأن إعلامنا بيحاول إن هو يتكلم في الموضوع على الساحة المحلية، وهذا الكلام لا يجوز ولن يكون ورائه أي أهمية لصدور مثل هذه البرامج التي لا تعتني بتفاصيل ما تم إصداره عن مثل هذه الكيانات الكبرى مثل البرلمان الأوروبي. أنا عاوز أقول إيه؟ أنا عاوز أقول بإني للأسف شديد جدا إن في بعض الفقرات التي وردت بهذا التقرير بيقول فيه بأنه وفقا للانقلاب الحادث في 2013، وحطوا شخوص قالوا عليهم ان هم معتقلين بلا محاكمة عادلة وبلا تواصل قانوني مع محاميهم، وأن مثل هذا التقرير وما تناوله وما جاءت به من عبارات هي في الحقيقة عبارات غاية في الخطورة وغاية في الاهتمام اللي يخلينا لازم يكون لينا رد فعل قوي وموضوعي، وليس التحدث مع أنفسنا في إن إحنا بنقول إن ده تدخل في الشأن الداخلي المصري وما شابه ذلك. مصر هي موقعة على الإعلان العالمي لحقوق الإنسان، ولا بد أن تلتزم بالمواثيق الدولية لحقوق الإنسان. مصر هي موقعة على اتفاقية روما لحماية حقوق الإنسان. مصر هي موقعة على ميثاق الأمم المتحدة التي يهتم بحقوق الإنسان، وفوق كل ذلك مصر هي شريك استراتيجي مع الاتحاد الأوروبي. النتائج التي ستترتب على هذا التقرير يا جماعة في غاية الخطورة، ويجب علينا تشكيل دفاع، ليس فريق دفاع واحد من محامين من المهتمين بحقوق الإنسان، منظمات العالمية لحقوق الإنسان، وتكون هدفها الوصول إلى الاتحاد الأوروبي والتحدث مع أعضاء الاتحاد الأوروبي سواء في البرلمان الأوروبي أو في الاتحاد نفسه. لا يمكن أن تكون معالجة هذا الموضوع بأن نجلس نحدث أنفسنا من خلال برامج التوك شو اللي تيجي بالليل واللي تستضيف بعض الأشخاص يقولوا بشكل عنتري ولا طائل من ورائه إن ده تدخل سافي في الشأن الداخلي المصري. لا، النتائج التي ستترتب على هذا الموضوع هي نتائج وخيمة، ويجب أن يعلم الجميع بأننا في سباق مع الزمن قبل أن يصدر تقرير آخر من الولايات المتحدة الأمريكية بشأن هذا الموضوع. لازم فرق عمل تطلع من مصر، ومصر لديها كفاءات على أعلى مستوى، سواء كان من محامين أو سواء كان من مهتمين بمجال حقوق الإنسان، أشخاص يجيدون اللغات الأجنبية الإنجليزية والإيطالية والأسبانية وخلافه،
يستطيعون أن يجلسوا ويتحدثوا وجها لوجه مع أعضاء البرلمان الأوروبي ومع أعضاء الاتحاد الأوروبي، وبين لهم بشكل واضح جدا بأن 2013 لم يكن انقلابا كما جاء في صياغة هذا البيان. والصياغة التي احتواها هذا البيان لمن اطلع عليه وهو متاح على شبكة التواصل الاجتماعي باللغة الإنجليزية، هو بيان مكتوب بأيادي إخوانية قولا واحدا. أيادي إخوانية هي كتبت هذا البيان، أو هي من زكت هذا البيان، أو هي من مدت معلومات بهذا البيان. الشخوص والأشخاص الذي تناولهم هذا البيان وقال عليهم إن دول ناس معتقلين من الشباب ومن مفيش دولة مفيش فيها معارضة. موجود معارضة في مصر منذ قدم الأزل، ولكن أن يتم تناول مصر بأنها شبيهة لإيران وشبيهة للصين، هذا كلام غير مقبول شكلا وتفصيلا، ولا بد معالجته ليست من خلال برامج التوك شو والمعلومات المتدنية التي يتحدث عليها مذيعين هذه البرامج، ولكن تكون من خلال ناس مهتمين متخصصين في هذا الشأن يعلمون كيف توجه أو تصحح تلك المعلومات. ده بشكل سريع جدا أنا حبيت أتكلم فيه، لأني إحنا شايفين إيه اللي هيحصل في المستقبل، واللي هيحصل في المستقبل مسألة مش بسيطة بأي حال من الأحوال. وده وبقول بشكل واضح هو مقدمة لاتخاذ قرارات دولية ضد مصر. اللهم بلغت، اللهم فاشهد. وهذا الكلام ينقل للمسؤولين في مصر لاتخاذ إجراءات فورية وسريعة، ونلتقي معكم إن شاء الله قريبا في الشأن القانوني اللي احنا تعودنا إن احنا نتكلم فيه. شكرا جزيلا، تصبحوا على خير.